دعاكي. قالت رأيت العجب العجاب من أمر فاطمة، أعمال البيت كلها قائمة، أم أيمن أو تعجبين من أمرها؟ هذه مخدومة الأملاك، ذاك جبرائيل، ميكائيل، ملائكة الله الجليل تهبط لخدمتها. وعجبا وعجبا، مهبط الملائكة، منزل الوحي والتنزيل، عتبة باب رسول الله. ويسوى يا رسول الله، ليتك حاضر. والله عجيب تاريخ، إذا تقرأ تحط يدك على رأسك. لم يزل الجسد الشريف غضا طريا في قبره، والنداوة على القبر الطاهر، وإذا بهم قد انتهكوا حرمة نبيه. يا ويلي يا ويلي، وروعوا حليلة علي وروح رسول الله التي بين جنبه، كسروا أضلاعها، لطموا عيونها، سقطوا جنينها. شباب شباب يا حبيبي، 18 سنة، والله حساف عليه. يا أخوالي يا ويلي، بقيت معصبة الرأس، محمرة العين، تئل ليلها ونهارها، تتقلب عاد إذا مالت الجانب الأيمن، قالت آه واضلع، وإذا مالت على الجانب الآخر نادت آهنا أهوى جنينا. إلى أن صار مثل هذا اليوم، أقصى الروايات بعد أزيد ما عاشت 95، جمعت عندها أولادها، نادت عندي الدنو يا أولادي ودعوني وتزودوا مني قبل لا تفقدوني، ودي أقبلكم قبل لا تفارقوني، يحفظكم الجبار يا حلوين الأطباع. حسن عن يمينها، حسين عن شمالها، وكو طفلة صغيرة جالسة عند رجليها. نادت عندي الدنة يا أبو محمد بشوفك، بقبل شفافك وبقلب جفوفك، جني عاين بالسموم اخضر جوفك، والله يعين اللي تشوفك حين لنزاع. اسمع عاد هالأم الحنونة الحين مدت بصرها نحو ولدها الحسين. قوم قوم تعال أبو علي على صدري. عندي الدنة يا غريب الغادرية، عاد هذي بصرخة، هذي بلي صرخها. مدت الزهرة يديها، حلت أزرار قميص الحسين وكشفت عن صدري. عندي الدنة يا غريب الغاذرية، ودي أقبل من حرق قبل المنية، ها وبقبل ضلوع الترضها. أوصالك اللي بكربلة تتوزع أوزاع. قامت عند رجليها، لطمت على صدرها، صرخت زينب وحسين، مدت بصرها لزينب ونادت عليها، عندي وصية يا وديعة واقبليها، في كربلاء يا نور عيني تنفذيها.
لما تشوفين السبط نادى بالوداع. عاد بقول لك الون على الحسين غير ون تصير. زينب زينب عني ثلاث مرات قبلي منحر حسين في الصدر ناب ونوب يا زينب باليداية ولا الوديعة تصيح ريتندفنها الحية ولا اشوف جثتها الاخو تبقى على القاع. أولادي قوموا إلى مسجد جدكم. خرج عنها اليتامى نادت فضة أخذي زينب وطلعي بها خارج الدار. خرجت بها فضة التفتت أسماء اسكبي لي غسلة. تجلدت بأبي وأمي اغتسلت غسلها هذا اليوم على أفضل ما يكون ثم لبست أفخر ثيابها. أسماء أنا أدخل إلى الدار بعد ساعة كلميني إن أجبتك وإلا فاعلمي أني لاحقة بأبي. دخلت إلى محرابها صلت ركعات رفعت يدي إلى السماء ويدي ترتعش. يا ويلي إلهي بأبي محمد وحزني عليه إلهي بأبي محمد وشوقي إليه وبعلي علي وحزني عليه إلا ما غفرت للعصاة من شيعتي. الشافعة الكبرى ثم اضطجعت في محرابها وضعت كفنها عند رأسها تمددت بأبي وأمي وغطت الرداء على وجهها. بعد ساعة طرقت أسماء الباب فلم تسمع جوابه. أخذت تناديها يا بنت رسول الله يا بنت محمد المصطفى يا بنت من حمل الرايك بأطراف الرداء يا بنت من صلى بملائكة السماء مثنى مثنى. لم تسمع جوابه. أحس قلبها بالشر فتحت أسماء الباب نظرت إلى الزهرة ممددة وقد فارقت الحياة. ماتت وقلبها مملوء باللوعة والأسى. يعينك الله يا علي. يلا قوم عاد شيل هالجنازة الحين. غسلها لكن بدموع عيني لفافي أكفاني رفعت الجنازة. وبقول لك ها ما شيعوا الزهراء إلا في جوف الليل ما حد حاضر. وصلوا بها إلى المثوى الأخير نزل علي إلى تلك الحفيرة مد يديتنا والعاد مكسرت الأضلع. اتناول المظلومة الحدا في قبرها وانكب عليها. قام شاهد بموت حسر عليها زهراء لا خير بعدك في الحياة. وإنما أبكي مخافة أن تطول حياتي حتى صبغ شفير القبر بمدامع عيني. قام يصفق بكف على كك يا مغيبة عن عائلتك وسط الترايب قعدي وشوفي راس ابو الحسنين شايب من عقب عينك حلت علي المصايب فرقة وشماتة وعيلتك بالدار يبجوك. زهراء لقلت باسل للحسن صيحني حسين وفرت وراي تعتفر فخر النساء وتقول ودت البتولة يا علي ومن تنتحي بزينة بتخلي الكل محزون.
يلا عاد حين سمعني وند زينب ابا شوف. مدت زينب يديها اخذت الحسين من يديه وضمته الى صدره. نادت يا حسين وانا الليت ربنا بحجرها راحت وخلتنا ولا ندري ايش خبرها. اسمع يا ما تقلبنا ولعبنا على صدرها ويا ما على الذرعان شالتنا ولمتو. انكب الحسين على قبر امه. نحب الحسين نحبه كانت روحه تفارق بدنه. قام عاد يحكي وياها. اسمع ونت الحسين الحين. أمه إن كان ضلعك يشمته يد العدا فغدا ستهشم في الطفوف ضلوعي. حسين حسين اخذ البيت الثاني. زهرايا إن كان محسن خر منك على الثرى فعلى يدي سيذبحون رضيعي. يا فاطم يا فاطم يم البدور ويا القبر تخفي من بين لقبور. جيب السدر لابنك وكافور خبرك بصدر حسين.